بقول لك ايه يا محمد يا ابني، انت لازم تحافظ على الارض دي. الارض ده اللي بتاعك شقايا وتعب، ولازم تعرف ان كل جنيه ليك انا شفت فيه ايه. اوعى تكون تفرط فيها يا ابني، الارض دي عزيزه عليا، فلازم تكون عزيزه عليك زي ابوك. وربنا يكرمك يا ابني وتاخد منها كل خير ان شاء الله، وتقف جنب اخواتك بعد عمر طويل لو ربنا ما رديش الحياه معاكم. وصيت لك يا محمد الارض واخواتك يا ابني.